إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك بهذه الطائفة المعتدية التي اخترقت أجواء الحرم وأفسدت. اللهم عليك بهذه الطائفة التي اخترقت أجواء دولة الحرمين وأفسدت. اللهم اكفنا شرهم، اللهم اكفنا شرهم وشر من يؤيدهم. اللهم اكفنا شرهم واكف المسلمين شرهم، واحفظ بلادنا يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ المملكة العربية السعودية من شر الأشرار وكيد الكفار ومضلات الفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على محمد وكل من أمنا بالسلام عليك يا رسول الله. كل من أمنا بالسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر الصديق ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم. هنا مثل الرسول عليه الصلاة والسلام. كفو على الصلاة يا رب تركز اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. زي ما احنا شايفين قبر الرسول صلى الله عليه وسلم. الثاني الثالث أبو بكر وعلى رسول الله. أبو بكر وعلى سيدنا محمد. عجيب قال تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. وقال تعالى: إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي فاحرص على أن تريد بالعمل رضوان الله أولا مع رجاء ثوابه لتكون ممن اتبعهم بإحسان. والدرجة التي دون الأولى القيام بالعمل الصالح يريد به صالح
صاحبه الثواب من الله، ويغفل أحيانا أن يستحضر إرادة رضا الله، فهو على خير وعمله مجزي عليه الجزاء الأوفى. قال الله تعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. والدرجة الثالثة هي أن يقصر في بعض الواجبات ويخشى بعض المحرمات تقصيرا لا يبطل أعماله ولا يحبطها، فإن مات على ذلك فهو تحت رحمة الله، إن شاء رحمه وإن شاء عذبه بقدر ذنوبه. وأقل الدرجات وأخطرها على العبد الدرجة الرابعة: آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين وادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاب من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون، لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. والناس في القيام بعبادات الله درجات بعضها فوق بعض، فأعلى الناس درجة في عبادة الله من إذا قام بعمل صالح أراد به رضوان الله وثوابه، فهو يجمع بين الأمرين. وهذه أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على الله أكبر.
اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الهزيم. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مراد المشتاقين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الهزيم. فضل وجود والكرم. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق. السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب. السلام عليكم يا وزيرين رسول الله. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الله السلام عليكم يا سيدي يا رسول الله. السلام عليكم يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مراد المشتاقين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الهزيم. حجي يلا باي باي جلدي جلدي حجي باي على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الوجود والكرم. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق. السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب. السلام عليكم يا أمير رسول الله. السلام عليكم يا أمير رسول الله. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم.